السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم خواتي خواتاتي؟ مرحبا بكم في قناتكم قناة ديزا جوب. كالعادة مرحبا بكم في هذه القناة. بربي إن شاء الله مادام كاين فيديو جديد تسمى كاين عروض عمل جديدة. واش راه نقولكم كيما عودتكم دايما نطلب منكم انكم تابونيو اللي جديد معنا يابوني ياخد تحت الفيديو ابوني ويفعل زر الجرس وعطيونا لايكاتكم راهي تفيدنا تشجعنا باش نستمروا. ربي ان شاء الله يفيدكم بهاد العروض العمل اللي كاينين واللي طلبتوهم منا. الولايات اللي طلبتوهم كاين بسيلة مستغانم العاصمة تيزي بزو بومرداس. نقدر نقرا في التعليقات تاعكم وقاعد نوطي هاد الولايات: سيدي بلبناس، بومرداس، بليداس، كينكاس، وغراس، قاسنطينة دايما نحطوها كما فيها عروض عمل بزاف وأكثر متابعين فيها تاعي في لاباج فيسبوك قاسنطينة. لهذا نزيد نطلب منكم اليوم إنه الفيديو هذا عطيوه تفجروه باللايكات، وطالب الثاني بارطاجيوه هذا الفيديو، بارطاجيوه في فيسبوك الفيديو هذا، بارطاجيو وشكرا. إذا نروحو مباشرة باش ما نطولش عليكم. نبداو كيما قلت لكم مستغانم. كاين مستغانم عروض عمل فيها مالية، يعني الوظائف غير مكلف بالدراسات المالية بولاية مستغانم. ابقاو معنا للاخر تاع الفيديو، كاين عروض عمل جديدة بزاف. ابقاو معنا برك ان شاء الله تستفادوا. وهذه تاع مستغانم ما كانش غير هذه تاع مكلف، كاين كيما عودتكم تحت هذا العرض الأساسي كاين نحط عروض أخرى بشكل مقتطف وبشكل مختصر تستفادوا منها إن شاء الله في ولاية مستغانم. كاين هذه شركة إيجيار برحيل شارف ولاية مستغانم عن ترغب في توظيف واحد مكلف بالدراسات المالية شارجي ديتود فينونسيير، يعني اللي قراو العلوم المالية، يعني هو اختصاص في علم الاقتصاد. نوع العقد CDD. إذا هذه اسم الشركة، نوع العقد CDD من منصب العمل مكلف بالدراسة المالية كما قلنا. هذه ديما حطيت لكم السر هنايا. تحمل تطبيق المدونة. أخي كيما قلت لكم دايما هذا الموقع درنا له تطبيق في جوجل بلاي ستور. اللي عنده هاتف في اندرويد، سامسونج، كوندور، اوبو، دوغي، هاد الهواتف الجديدة اللي خرجت راهي جميعا اندرويد، يقدر يروح يحمل من جوجل بلاي ستور تطبيق، يدير التحميل تيليشارجي، وبربي ان شاء الله يدخل كل يوم يشوف معنا عروض عمل جديدة. إذا كيما عودناكم كاين تحت صندوق الوصف تحت الفيديو ديروا إظهار المزيد ولا باللغة اللي دايرينها تما. تلقاو الروابط تاع هاد تلقاوهم مستغانم ولاية مستغانم. تلقاو قدامها رابط تكاو عليه يجيبكم لهاد العرض. شوفوا في عقلكم، شوفوا مقر العمل. يقع مقر العمل في حي مزغران ولاية مستغانم. الوكالة المحلية للتشغيل اللي تحط فيها هي مزغران. هذه كيفية الاتصال بالوكالة. من المستحسن تروحوا على رجليكم لهذه المؤسسة تاع المادة بالرياح اقتصاد الدولة للبطالين اللي عندهم شهادات تساعدهم باش تروحوا ليها وتسجلوا رواحكم. واللي مهتم بالعرض يدي من عندنا بولتان، يعني وثيقة، يروح لهذه الشركة إن شاء الله يتحصل على عرض العمل. العرض العمل تحط في 16 أوت 2020، يعني هو جديد خلاص. يمكنكم طرح أسئلتكم عن طريق الوظائف اليوم في تعليق الإجابة عليها. حطونا تعليقاتكم على هذه العروض العمل، بربي إن شاء الله نجاوبكم. هنايا زر انضم إلينا. من هنا تقدروا تتكاو هنا تخرج لكم نافذة فيها زر أحمر تتكاو عليه توليو أعضاء من هذا الموقع، وبربي إن شاء الله توصلكم عروض العمل تاع الكلمة اللي هنايا.
وتقدروا تاني تسجلوا معنا هنايا في اشتراك البريد الموزع، يعني تحط الايميل تاعك هنايا وتضغط على الزر هذا تاع اشترك، بربي ان شاء الله تزيد تروح البواط ايميل تاعك تك على الزر اللي يجيك هنا تما، بربي ان شاء الله تولي تتوصل البريد تاعك الكتروني كل العروض العمل اللي تحط في الموقع. إذا هذه عروض عمل أخرى في ولاية مستغانم كما قلت لكم. كومي دو كويزين يعني عامل في مطبخ، عدد المناصب واحد، الشركة صار المونتانا مستغانم أوتيل أزاد، هذا أوتيل في مستغانم، يعني اللي يسكنوا في مستغانم بالك يعرفوه، يحوسوا على كومي دو كويزين. مقر العمل في مستغانم ولاية مستغانم الجزائر. الخبرة سنة، نوع العقد CDD، عقد محدد المدة. الوكالة المحلية للتشغيل في تاع مستغانم، تروحوا ليها تديو من البيلتان اللي عنده هاد الخبرة وعنده هاد الشهادة ولا الخبرة ولا يروح. تاريخ العرض في 17 أوت 2020. كاين نفس الأوتيل هنا ولا نفس الشركة تحتاج ستيوار دو كويزين، زوج، عدد مناصب 2. نفس المقر العمل مستغانم ولاية مستغانم الجزائر. الخبرة غير محددة. نوع العقد CDD، عقد محدد المدة. الوكالة المحلية للتشغيل مستغانم. تاريخ العرض كيما الأول في 17 أوت 2020. كاين تاني شركة اسمها صار البايراك كونستروكسيون، طلب 4 سودور لحام، بالعربية لحام سودور. مقر العمل في فرناكة ولاية مستغانم الجزائر، هذه بلدية من بلدية مستغانم اسمها فرناكة. الخبرة غير محددة. نوع العقد غير محدد المدة CDD، كونترا ديوري انديتيرميني. الوكالة المحلية للتشغيل مزغران. تاريخ العرض العمل هذا تحط في 16 أوت 2020. مازال عروض العمل الجديد اللي محطوطة بكل جديدة، وربي إن شاء الله تروحوا تلقاوها إن شاء الله. كاين شركة واحدة أخرى اسمها صار الجي رواياس سوسيتي غارديناج، هي سوسيتي يعني شركة تاع الحراسة والأمن، غارديناج سيكوريتي. تحتاج حابة توظف 2 عون أمن، دي زاجون دو سيكوريتي زوج، دون خبرة. نوع العقد كونترا ديوري ديتيرميني، عقد محدد المدة. الوكالة المحلية للتشغيل مستغانم. تاريخ عرض العمل في 16 أوت 2020. إذا هذه هي بربي إن شاء الله واش كاين في مستغانم، بربي إن شاء الله دايما إن شاء الله كيما يكون في المستقبل ثاني نزيدو نحطو في مستغانم على حسب المشكل فين نلقاو، هي المشكل كي نلقاو برك كي نلقاو ما كان حتى مشكل نحطو. اليوم ثاني إلا كان لقيت بربي إن شاء الله وظيفة عمومي نزيد نحط إن شاء الله. عندنا هنايا كاين ثاني اليوم طلبوا منا مسيلة، كيما قلنا مسيلة. إعلان فرص عمل 25 فراير اللي يخدموا الفراي تاع اللي يحطوه فوق الدالات تاع الكفراج باش يديروا الدالات في العمارات. كاين شركة هي شركة مهمة كونسيدار لولاية مسيلة. إذا هذا هو الكفراج، وكاين فوقو كيما في الصورة هذه كاين كفراج فوقو تحط فوقو الحديد هذاك، من بعد تحط هذا الخرسانة هذا تاع البيطون تولي الدالة كيما هاك. المهم اللي عندهم خبرة في البناء وما يعرفوا واش هي فراير، هذا موجه ليهم. يعني فرص عمل في كونسيدر EPU كونسيدر كونستركسيون SP يعني الشركة، النوع تاعها هي شركة ذات أسهم. بول قطب يعني بول جي 161 ولاية مسيلة، يعني نتا رغبتها في توظيف 25 فراير في إطار العقود الكلاسيكية بعقد محدد المدة CDD. إذا شركة كونسيدر مليحة والسلاك تاعها مليح، ننصح اللي عندهم هذا الخبرة هذا العمل يروحوا يخدموا فيها، يزيدوا يكتسبوا خبرة أكثر. كما قلنا CDD تلقاو في صندوق النصف
مسيلة عفوا زوج نقاط تلقاو قدامها رابط، هذاك الرابط يديكم لهذا الصفحة هذه، وشوفوا بعض إن شاء الله تستفادوا من هذا العمل إن شاء الله. إذا مكان العمل يقع مكان العمل في سيدي عيسى ولاية مسيلة الجزائر. أعلام سيدي عيسى، وهذه كيفية الاتصال بهذه المكانة، وننصحكم دائما أبدا وراحوا مباشرة سجلوا ديو البيلتان، روحوا لهذه الشركة ولا روحوا مباشرة مع سيفي تاعكم قاعد يخدمهم. من بعد الإجراءات الإدارية مع الوكالة مع العلامة سهلة. إذا الوكالة المحلية للتشغيل اللي تحطت فيها الشركة هذه العرض هي وكالة سيدي عيسى ولاية مسيلة الجزائر. العرض تحط في 16 أوت 2020. إذا هذه كما دائما وأبدا يمكنكم طرح تساؤلكم في وظائف اليوم في تعليق الإجابة عليه. هذه هنا تقدروا تحطوا في هنايا تعليقاتكم هنا في هذا المكان تعليقات، واكتب هنا تعليق تاعكم حنا نشوفوا. ومن المستحسن تكتبوه في اليوتيوب أسهل وأسهل، أو اكتبوا لنا تعليقاتكم في اليوتيوب على هذا العرض ديما كان ما فهمتوش، واكتبوا لنا المؤهلات تاعكم، الشهادات واش عندكم، واكتبوا لنا الولاية اللي تحبوا تشوفوا فيها عروض العمل. اللي مازالوا معنا يعطيونا لايكاتكم، تك على زر لايك تشجعنا على الاستمرار. ونطلب منكم انشروا هذا الفيديو في اليوتيوب، بارطاجيوه بارطاجيوه في الفيسبوك، بارطاجيوه يعني نطلب منكم وليس أمر، التماس باش تعاونونا. بارطاجيو في الفيسبوك ولايكاتكم واشتركوا معنا في هذا وفعلوا الجرس. إذا نكملوا مع ولاية مسيلة. كاين عروض العمل الأخرى في شركات أخرى، وليت هذه الفكرة وليت ديما نديرها باش نزيد نفيدكم بعروض العمل الأخرى. كاين هذا كوفرير، هذه نفس الشركة كونسيدر تحتاج أيضا كوفرير كيما في الصورة هذه كوفرير يعرف ديما على بالو واش كاين هنايا. هادو كوفرير هما اللي يحطوا هذا الكوفراج، كاين من الحطب وكاين من التعليق. هذا هنا هما اللي يوضعوه باش يوضعوا فوقو الحديد اللي فيه راي ويحطوا فوقو سمنت. كوفرير 25 منصب. الشركة كيما قلت لكم هي كونسيدر كونستركسيون اسبيا بول جي 161 مقر العمل سيدي عيسى مسيلة الجزائر. طالبين خبرة 2 سنين. هذه الخبرة ما تشوفوش لها، يعني حقيقة خبرة بها 2 سنين وسنة، روح مباشرة أرزاق بالضرب، قادر تروح تشوف تلهم القدرات تاعك باللي تعرف باش عندك عام، قادر تعرض على القدرات تاعك لهاد المسؤولين تما، ربي إن شاء الله يقبلوك على ما يقولوش. هذه 2 سنين هذه أمور إدارية، قال حط 2 3 بصح العبارة بالقدرة تاعك وبالكفاءة تاعك، تكون كفء تما يقبلوك. العقد محدد المدة. سيدي عيسى الوكالة المحلية للتشغيل سيدي عيسى، تاريخ عرض العمل 16 أوت 2020. كاين شركة أخرى اسمها إيرل كاونتي فود تريدين، منصب العمل مساعد أمين مخزون. هذا ماغازيني، يطلبوا عدد مناصب 1. مقر العمل في بوسعادة ولاية مسيلة الجزائر. خبرة غير محددة، نوع عقد محدد المدة. سيدي الوكالة المحلية للتشغيل بوسعادة، تاريخ عرض العمل في 16 أوت 2020. كاين شركة أخرى اسمها سار جيانامسي، طالبة أمين مستودع، عدد المناصب 1. مقر العمل في بوسعادة ولاية مسيلة الجزائر. الخبرة غير محدد، نوع العقد السيدي عقد محدد المدة. كونترا أجوري ديتيرمين. الوكالة المحلية للتشغيل بوسعادة، اللي يحب يهتم يروح لازم الوكالة المحلية للتشغيل بوسعادة، اللي يعرف الشركة راه مباشرة على السي في تاعو. تاريخ عرض العمل في 16 أوت 2020. أنا نقول لكم روحوا مباشرة معايا، قادر يقبلوكم
بالسي في تاعكم. بعد الأمور الإدارية مع جبريل بيضاء سهلة، قال أنا نخدم تما وهم يسهل لكم. إذا هذه هما عروض العمل تاع في ولاية مسيلة، كاين في زوج بلديات، سيدي عيسى هادي وبوسعادة. إذا نروحو عرض الموالي، عرض العروض العمل الموالية. كاين في ولاية قسنطينة إعلان فرص العمل أكثر من 5 مناصب عمل، منهم أعوان في مركز مكافحة السرطان أثينا، اسمه أثينا ولاية قسنطينة. سونتر أونتي كونسير، ربي يعافينا ويعافيكم من هذا المرض الخبيث، أثينا. إذا إعلان فرص عمل في مركز مكافحة السرطان أثينا ولاية قسنطينة. أعلنت على مكافحة وظيفة زوج أعوان أمن أجون دو سيكوريتي في إطار عقد محدد المدة CDD. إذا هذه هي. كما قلت لكم حملوا تطبيق المدونة. أيضا مقر العمل في 6 شارع العيادات، يعني 6 بولفار دي كلينيك سيتي 110 لوجمون زواغي في قسنطينة. هكا 6 شارع العيادات، هذا في حي زواغي سليمان في قسنطينة. زواغي لسكان قسنطينة يعرفوا زواغي، هو في عين باي، منين عين باي الطريق باش نروحو لكاتشاما ولا نروحو للمطار. إذا هذا هو العنوان. بالتدقيق الوكالة المحلية للتشغيل اللي تحط فيها هذا العرض العمل هي تاع قسنطينة، موجودة في المنطقة الصناعية بالما ولاية قسنطينة. هذه بالما تحت بوصوف، لأنه كانت هذه الوكالة كانت في البلدية ومن بعد بدلوا لها المقر تاعها، ردوه في قسنطينة في المنطقة الصناعية بالما اللي تحت بوصوف. هذه كيفية الاتصال بهم، نروحو مباشرة اللي يعرف هذه الشركة يروح بالسي في تاعو قادر يقبلوه. هنا انضم إليا كيما قلت لكم ينضموا إلينا من هنا. تنبغي تقوم تسكاو على هذا الزر، تنبغي تنقص الصفحة وشوفوا تسكاو فيه، تلقاو يعني زر أحمر بوطون روج كيما اللي كاين في يوتيوب، تسكاو عليه توليو عضو من أعضاء هذا الموقع. إذا تم الإعلان عن عرض العمل في 16 أوت 22، يعني ما عندوش بزاف، مازال مسالي مدفوع إن شاء الله. كيما العادة هذه عروض العمل الأخرى. كاين شركة، نفس الشركة مركز مكافحة السرطان، طالبين طباخ، عدد المناصب 1، خبرة سنة. الخبرة ما ديروش عليها جماعة، يعني هنا نقول لكم ما ديروش على الخبرة، روحوا مباشرة كي يشوفوكم قالني كفء وجربوني قادر يجربوك وتدعيو، كي يلقاوك كفء يحكموك. خبرة وهذه هي مليحة الخبرة، لكن الإنسان يصدم وخلاص قادر يقبلها. عقد محدد المدة CDD. الوكالة المحلية للتشغيل قسنطينة، تاريخ عرض العمل 16 أوت 2020. كاين نفس الشركة مركز مكافحة السرطان هذا، سونتر أونتي كونسير أثينا، طالبة مهندس إعلام آلي، انجينيور انفورماتيسيان. الخبرة 4 سنوات. نوع العقد CDD. الوكالة المحلية للتشغيل قسنطينة، تاريخ عرض العمل 16 أوت 2020. كيما هنا خبرة 4 سنوات. كيما واحد يكون عنده قادر، كاين أشخاص من الجامعة وهو في الجامعة وعنده كفاءات كبرى وكبيرة في هذا الإعلام الآلي، كيطلب عليه 4 سنوات. هنا شغل تقييم، كي يروح للشركة ويبين لهم القدرات تاعو بلي راهو صح كفء يحكموه، واللي ما يشوفوش السنوات الخبرة. قادر واحد عنده 4 سنوات، قادر الواحد اللي ما عندوش 5 سنوات خبرة خلاص ما خدمش خلاص هو كفء، يكون خير عليه عنده 4 سنوات.
تسمى هذا دائما هو حاطينه كمعيار، لكن ليس معيار دقيق. يعني عرض العمل في 16 2020 مهم كملوا. كاين نفس الشركة مركز مكافحة السرطان. منصب العامل طالبين منصب العامل محضر مسير عمال جيستيونير بيرسونيل. عدد المناصب واحد. الخبرات من سنة سنتين. نوع العقد السيدي الوكالة المحلية للتشغيل قاسم طينات. تاريخ العمل 16 2020. نفس هذا المركز المكافحة السرطان طالبين ثانية عاملات نظافة فام دو ميناج زوج. الخبرة سنة. نوع العقد عقد محدد المدة سيدي الوكالة المحلية للتشغيل قاسم طينات. تاريخ عرض العمل في 16 2022. هذه عروض العمل في قاسم طينة. كاين عروض العمل أخرى في قاسم طينة متمثلة في كاين هذه صار الأمين كارد ديال شركة حراسة كارديناج. توظف 3 عون أمن أجون دو سيكوريتي. نوع العقد سيدي. مقر العمل في عين عبيد. مشروع إناك 007 قاسم طينة ولاية قاسم طينة الجزائر. هذه مقر العمل تاعها في عين عبيد. هذا مقر عين عبيد والوكالات روح مباشرة. قادر تروح الشركة مباشرة يقبلوك اللي يحب يخدم. متقيدوش بهاد الوكالات باختصاص الإدارات. قادر تروح يقبلوك مباشرة من بعد البلتان سهل. لمن يريد السؤال عن هذا على هذا العرض يروح الوكالة المحلية للتشغيل عين عبيد. كيفية الاتصال بالوكالة هذه. العرض العمل تحط في 17 أوت 2020. أنا هذا الزر كيما قلت لكم بين انضموا إلينا. كاين عروض عمل أخرى تحطوا في 17 أوت في ولاية قاسم طينة. هي السائق وزن ثقيل 4 مناصب. شركة ديفان دو سوب اسبيا شركة ذات أسهم. مقر العمل في قاسم طينة الجزائر. واش المصدر اللي يجيك فيه واش محطوط بدقة قاسم طينة الجزائر. الخبرة 3 سنوات. نوع العقد CDD عقد محدد المدة. الوكالة المحلية للتشغيل قاسم طينة الموجودة في المنطقة الصناعية بالما. تاريخ عرض العمل في 17 2020. كاين شركة أخرى هي كونسيدار شركة مهمة كونسيدار تبقي M41. تحتاج عدد المناصب واحد. نوع واش هو عدد المناصب هذا تكنيسيان في توبوغرافيا توبوغراف تكنيسيان سوبيريور. مقر العمل نفق جبل الوحش قاسم طينة ولاية قاسم طينة الجزائر. تونيل تاع جبل الوحش اللي معروف أي واحد من قاسم طينة يعرف تونيل تاع جبل الوحش. خبرة غير محددة عقد محدد مدة CDD. الوكالة المحلية للتشغيل سيدي مبروك. تاريخ عرض العمل في 17 أوت 2020. نفس الشركة كونسيدار المعروفة كونسيدار TP M41. نفس مقر العمل نفسه نافق جبل الوحش تونيل تاع جبل الوحش. عدد المناصب زوج بنائين. الخبرة 3 سنوات. نوع العقد CDD. وكالة المحلية للتشغيل سيدي مبروك موجودة في سيدي مبروك. تاريخ عرض العمل 17 أوت 2020. تقولوا لي أي واحد ماصو يقدر يروح مباشرة للشركة قد يقبلوها. شوفوا روحو كاليفي في البناء ماصو يروح مباشرة. كذلك هذا التقني سامي في الطبورات. ما تقيدوش بالاختصاص غير لكان يعني رحتوا انسستوا عليكم هذيك اللغة. نرجعوا لمركز مكافحة السرطان اللي قلنا عليه قبيل اللي دار مناصب العمل فتح مناصب العمل كبيرة بزاف. مركز مكافحة السرطان أثينا سونتر أونتي كونسير أثينا يحتاج منصب عمل واحد متمثل في راديولوج. إما يكون لازم يكون قادر يكون عنده سبيسياليتي راديولوج وطب عام. خبرة 5 سنوات. هذه الخبرة ما تشوفوش راح لها روحو مباشرة قبل يخدموكم. تكون المهم الكفاءة. نوع العقد عدد محدد المدة CDD. الوكالة المحلية للتشغيل قاسم طينة. تاريخ عرض العمل في 16 أوت. تاريخ عرض العمل هذه من 17 أوت.
والله أعلم 16 أوت 2020. المهم عرض العمل مازال قائم. إذا هذه هي عروض العمل اللي تاع اليوم. كما قلنا لكم نرجعوا لليوتيوب، ابونيو معنا، فعلوا الجرس، بارطاجيو الفيديو، عطيونا تعليقاتكم اللي تحبوا تشوفوا فيها عروض العمل والمؤهلات تاعكم. وهذه هي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.